عظيم قلب عباس الكوفي. حبيبي. شلونك ذي؟ شلونك يمه؟ شنو ضحبان؟ شو تسوي؟ صاير بيك؟ شو تسوي؟ عظيم قلبي توي ما توي يجي عبوسي يمه. الله. بوس تعال شابك. يما اسم الله. شلونك حاج حمزة؟ شلون ذاك طط؟ ها؟ غير انت قمزتني. انت وين صافن بوقتها؟ ما كنت. ها؟ كنت ذكر صاحب. طب قوما بنات النبي خيطا خيم جنعبي يريح الهاب وياك وديني عدم عالقاع يا حيدر يا ابو يومينك امك انا يا حسين طفلك وين دليني. طفيت ليش طفيت؟ نسيت ما ادري نسيت. شلون؟